امامي ديالك خبيب. وعليكم السلام. L'équipe هذا الدود ياكل الشجر، هذا يحرق الشجر. C'est vrai، هاي هنا راهي خضرة. هاي خضراء. راك تشوف فوق صفار كاع. صفراء. تسمى لازم هذا الاخر les forêts ماشي تجي غير تهبط الناس. الناس عندها matériel، تدي لها matériel. هاي ليك داوي الشجر. خدمتكم ما ايه، خدمتك داوي الشجر. راه كاين هنايا. ماتت الشجره، ماتت. وراه كاين غادي ثاني عليكم. وين ثاني تما فوق، تما بنادم اللي يلقاه يقلعه واجره على الله. هاكا كاين قلع ساهل. ثاني ساهل. حاجه، هذا الدود مسموم، ماشي مليح الانسان يمسو بيدو. Parce que عنده يدير واحد المرض الانسان. تسمى سيت نحيه بعفسه هكذا ولا carotte ولا. بصح راه كارثة تجعبه ما راه صامت. Oui يمين هاي شنو؟ وهنا اللي نقدروا نقولوا باللي دخلنا في المغامرة تاع الصح. Who are you? The proud Lord said that I must bow so low. Only a cat of a different coat. That's all the truth I الريح بدا يزيد و même صعوبة المسار زادت، كل ما نقدمو كل ما تزيد الصعوبة. Coat of red, a lion still has claws. Mine are long and sharp, my lord, as long and sharp. وهنا وصلنا لل étape الاولى من ال randonnée تاعنا، وكانت les balcons. Les balcons غادي تسمى les balcons parce que طل على كامل تيكجدا، les hôtels تاعها، الطريق تاعها تحتانيه، كلشي يبان كاع مغيمه، ما قدنينا نشوفو والو. ربيع قلنا نكملو لل sommet تاع télésiège ومن بعد نعاودو نولو لها نصيبوها صافيه. ربي بلاني في الطاسه وزادني سهر الليل. ما لقيت كيفاش نواسي، ما عرفت كيفاش ندير. نديمارو على الساعة 10. اشرب اشرب. شحال عندنا حنا دايرين randonnée؟ تكون عندنا واحد الساعة هكا. Bon خوتي عبد الله، واه. هذه شجرة 2014 2015 ضرب برق كبير هنايا. هكا. ياك؟ ايه. هيا قسمها في النص. هكا ياه. ايه، ومن بعد كي قسمها في النص شعلت كاع النار هنايا، تسمى هذوك كاع الشجر ملي تحرقوا من البرد. تسمى على جال البرد. اه يعطيك الصحة. شوف شاي مقسومة هذيك. نشوف فيها نشوف. الشجرة في عمرها واحد 60 سنة هكذاك قسمها. كاينه télésiège. وصلنا l'objectif تاعنا، قمة المصعد الهوائي المهجور حاليا، المتواجد على ارتفاع حوالي 1760 متر. بعد حوالي ساعة ونصف من المشي على ثلوج بسمك 70 سنتيمتر. امامي ديالك خبيب. ضرب فطير، اضرب فطير. إنه ليس تمساحا عاديا، إنه تمساح بيلوبونغ كينغ، وهو ذكر يبلغ طوله 5.5 أمتار، متمرس في المعارك ويسيطر على هذه المياه. حسن، جبت la poubelle معاك ياك؟ هيا صاير يقول لي. سعيد والله راك شميت في الزاري. سعيد امكاخ شايل هاد اللي قلت عليها. وكي لارين télésiège وكي الا زيك لاري ذاك. سعيد معليش بالعربية. معليش بالعربية. بالعربية تجيني صعيبة شوية. شوف هذا بكري كان arrêt تاع télésiège تاع تيليفيري. ايه صح، يطلعوا منه arrêt هنايا. ايه هذه كانوا وين يريحوا فيها الخدامة، هذه دار دوك نروحوا ليها نشوفوها. وكاين دار كبيرة كانت شغل قصر تاع واحد général فرنسي. صح، كان باني دار تاعو هنايا. من بعد دروك راهي قاعدة هكا، دوكا هي رايبه مليحة. دوكا البلاصة هذه ولا اسمها الدار الرايبه. ايه صح، en cas واحد يجي تيكزا الدار الرايبه هذه. فهمتك. الله يحفظك. باش ما يوريكم ثاني. الله يحفظك. وهذه هي الدار الرايبه اللي كان يحكي لنا عليها السعيد. هذا الدخلة تاع كاف من انتقب مع الوقت ولاو الناس يدخلوها هكا. Bonsoir. هذيك دارنا جديدة. مرحبا بكم وكم في الدار. هاوليك الصالون منا، هذا الشوفاج. هذه كي تغيب لك كاع، كي تغيب لك لهنا ما تلقاش كاع وين بها. تبانيكا ولا تحكم كاش mauvais temps. واه hypothermie ولا. ربي سبحان الله خلق. ايوه سي طارق، معرفة خير ان شاء الله. عادي معرفة خير، à la prochaine صاحبي ان شاء الله ان شاء الله. عرفت الرجال كنوز يقول لك يا عذر، راني نولي كهل، راني نولي كهل، راني نجيبكم كان تاكل. ومرحبا بكم في اي وقت. الله يحفظك طارق ان شاء الله. هيا غدوه سي ان شاء الله. هاي الله يحفظك، الله يحفظكم. ايمن انت ثاني زعيم خلاص. هيا صاحبي طيب طيب طيب. بصح انا واحد شتا ما دار والو، واحد لابس الاحمر مش ما دار والو، جا رقد وسمع موسيقى. انا هو ثالث في المساحة. الله يحفظكم. شو معليش معليش. بونوي خسرت هذيك تاع بونوي. شارجو تليفوناتنا. باش شارجو تليفونات ليكيد ديتيكتي. شمخالة يا قلبي. ضرب لها تاع اللي غادي نعطي قلبي الا ولا قدره. هذا فيه ولا ولادي ديريكت. شباب بسم الله. اسمح لي هذاك مشي. وانا صبعينا باش صاري يا حامي صاحبي. ودي حامي حسن من قلبي الى القلب. غادي نعطي قلبي حتى ولا قدره. حسن صار خاطرك ما خدنيتناش. وي كي داير يا درا كي داير. تقول لي قلبي سودو. عمر ارجع سيدي حلالين. اسمح لنا نروح ندبروا بلاصة شابه نريحوا فيها حسن. ما ريتوش واحد يحط صوالحه. لا حسن كملوا نيشان كملوا نيشان. على بالي فاهم كيما تاع خطره فات. شكلها غادي نكومبو في هاد البلاصة هنايا deux places في شباب. شو وصلتو؟ هيا يموت جدكم الفيجيكا وبالحليب la nostalgie. او شابه بزاف هادي. لا رجعت لكم الساعة. عاوني عاوني من عاوني. هذا كاع باش يتوضا. لا هاي على الباب. لا قصي طلع شوية. صاي هيا بسم الله. هاي امشي يا خليني. كلاصي شو هادو نحطهم هنايا نذوقو ماما صاي. انا مهطوني شوية خبز. الحمد لله يا ربي. عاومين الادوات. مد لي مثني مد لي هاك الخبز. غير ما نحملش ندير لازم نبندر بيها. حملت بزاف. شبيبة. الله أكبر الله أكبر ولله الحمد. دياب على بالك. عيط لهم. دياب. عيط لهم كيما الساعة. يا بس répondait عليه الصم. صح. واه ساعة دوك فيها معاه. صعيب بزاف. كون باغيين قاطع. لا لا هذيك هي غير باش نفوتو صحيح صح. حشرة بتضرب في الكوكب. لا غير بحبة. يضرب في الكوكب. هذه 100 كوكب. هيا شاشرة وشيرات. صحتكم. واحد يرقد. c'est bon. شاشرة روحو. ميتي راه هنايا حامي. ال sac couchage. ايوا دمتم في رعاية الله وحفظه. اسماعيل. صباح الخير. انا لقيت غاية انت شوية؟ شوية الثلج من الهرم هو شوية. راسي رقد طايح شوية. شوفوا. اي نظرة تاع كي دايرة. صح. والله ما شاء الله. انا مكومبين تحت هذيك الشجرة تاع هاري بوتر. انا هذيك تاع اللي تضرب فيهم ولا كي دايروا. هذه الشجرة ما تكونش عندها 60 عام ولا 70 عام. ولا التنوع الغابي. بحال تقول له مقطع فيها كيش هضره. هذاك الساشي الفكاهة اللي تجيب لي فيها اصبح ربي. اللي قلت سيري. يا ما يقول لي لا شيء الفكاهة اللي. عاوني حبك. حسين راه يلم في صوالحه. اليوم قال لك بدل المضرب. بدل مراحه الصراحة. بدل مراحه الصراحة. خويا واه. اليوم الهواء ما شاء الله. اليوم لا طبيعة لا والو. ارى اسماعيل. ان شاء الله ان شاء الله. اليوم شفت بتقول لي حاسه اسماعيل. قلت لك الطبيعة تكون شابه حتى تجي بها هاد القهويه الدندوات اللي كيما حنا. والله العيب هذاك غادي كينا كي راهي شاب. كاين حتى واحد زعما جا خرف فيه. ثلاثة هنا. ثلاثة جاو حطوا les tentes تاعهم هنايا ددتوها هكا. هاني راك تشوف. ورينا بلي الديبات منا وما خفناش. ورا ال dip ها وين ال dip ها شوف. تا ما ضرنيش ديبه. لا ها مشي راهي البا كبيرة. لا عادي. لا واه بصح كبيرة تعدي من بعد صورها لك. تعدي بتجي رقيقه. هذا الديب تاع الاخر تاع. ايوا الى الوداع. الى اللقاء الى اللقاء. مدرستي حنان وعيني. صح حسين الشيخ. خاودي كنت ماشي حسن. والله ماني حاسب كراعي. بس برده برده ما طوكش كراعي ضرب. شربها اتاي شربها اتاي. شاف شربة اتاي؟ هذيك حمرتها برك ما تشربها. هذا قال لك. اي روح حسيت برده. بدلوا نفسو حاجة خفيفة والامام ان شاء الله. هشام على بالي بلي غير صاحبي على بالي على بالي. غار هشام غار. هذيك انا خلعتني على بالي. عفتكم بارك الله فيكم. زيد طلعها غار طلعها. هنايا اللي حبس لنا stop موش جزائري. étranger وجاي يخدم في الجزائر، هو un Français وراه جاي مع guide يدور تيكجدا ويشوف شا كاين في تيكجدا. وحبس لنا stop وودنا مع. بارك الله فيك، شرفنا والله شرفنا. دروك كنا نتاتو. شتا la cocarde كي راهي؟ روح نوريك فين كنت بيتي، نروح تقول لي هذا لا اللي موراك كاين واحد هكا واحد كنا بيتين. صغير ماشي بان حديد هكا بدنا تما. هشام طلقاش. فات علينا هيليكس، فات علينا الجرود، كش بغا يدينا هشام؟ درت له هاك. انا قررت ما تيتاش الريشو، معليش. راح ريشو. المهم ريشو سعيد راك تشوف فينا الريشو، اسمح لنا اخويا. اي الخطرة الجاية نمدوه. نطيبوا به بزاف صوالح. حسن راه يدير فسطو. او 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 حسن كي تنوض لا ما تقدرش تهضر مع ماماك وانت نايض. plan B. روح شو غادي كاين. تليفونه تليفونه. C'est vrai. صافي كتكمل ديرة. شي توالي لاباس. هنايا حسن فرح parce que غير داك السيد اللي هودنا معاه من شاليه كاف لتيكجدا زاد عاود تلاقانا وهودنا معاه من تيكجدا حتى لبويرو. وين راه حسن؟ راهم فطروا حسن واحد شيء الحياة. اسطورة هذه ما تصراش، احلام ما تصراش. رحمة ربي، رحمة ربي. صار كي صرات حكمنا stop من الفوق من ال sommet حتى قالنا عن تيكجدا. ايوا français سيد français، ايوا ما عندنا قارعوا قارعوا قارعوا. ايوا راح تيكجدا عاود جا مولي مهود البيره قالنا غير قارعوا، ايوا عاود هودنا. شا خلاص علينا فطور شوا صاحبي زين شا وصلنا la gare la gare la gare. ودينا اجي ثاني مسكين كل واحد حبس برج بحري ما يقدش. الحمد لله يا ربي. ربي هشام خاصني هشام. هذه تاك دخلها غير هشام. ربي والله ما يضيع عبده، خليها على ربي. صاي احنا شارجينا درنا كلش الحمد لله يا ربي. وصلنا هنايا 3:23. اي ها امين امين امين. شايل هذا دخلنا ركبنا ديك انا مقلعين هاد الحية شاي. سبحان الله الحمد لله يا ربي. ربي يرحمنا. طاكسي حنا هودنا تيكجدا وفطرنا ودينا هنا بلا طاكسي. زهرك هنا كمل اخر ما قعدت. اسماعيل راه ياكل ساندويتش تاع thon بريباريناهم الساعة.